سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله كلكم تكونوا بخير. الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ديالي مرحبا بكم، ديروا لي like، subscribe وانضموا معنا للقناة باش تكونوا اوائل الناس اللي يتفرجوا في الفيديوهات ديالنا. في الحلقة اليوم عندي 77 الف plan و نديكم معايا. في الحلقة ماشي 700 الف plan، عندي غير غادي نمشي عند الطبيب ونمشي نتسخر نجيب التقضيه واشنو مازال، ولا بقات لي الوقت نقد نمشي للبنك ونشوف شي حاجة. لقيت انني نشري شي حاجة، بغي خصني شي حاجة لهنايا الفوق بغيتها بيضة، قلت علاش لا ما ناخذكمش معايا تونسوني ونونسكم ونهار يدوز مجموعين. خليكم معايا ما تمشوا حتى بلاصة. عرفتي اكثر حاجة كتعصبني في الحياة هما هذوك الناس اللي كيبغيو يدوروا لي من اليسر وما كيعطوكش علامة من قبل، ما كيديروش ال signal من قبل وكيقعدوا حتى الاخير، حتى الدقيقة اللي غيدوروا فيها عاد يديروا لك ال signal، وانت كتكون عندك الفرصة قبل انك دوزي يخليك حاصله مع الخط الثاني ديال الطريق. ناس عليها جاي تعساس مجنون دوك العيون والشوفة تبرج ماري، ما نقطعش الياس واخا يضربوني بالقرطاس. بلاتي نبلاصي اهيا راه انا كان بلاصي تغيل ديالي. وصلنا نهزو الوريقات ديال الطبيب. في الحقيقة كيديروا لنا التيكيتات بحال هكا. المهم البنات قلعت الدم وانا دابا غادي للطوموبيل عاوتاني. في الحقيقة جاتني الدوخه ما فطراش، جاتني الدوخه. عرفتي راه وحده مسمومة يديها، عرفتي يديها مسمومة، كيكونوا هذوك البنات مسمومات. علاش اخي كتعداو علينا؟ حشوم عليكم. واكثر حاجة كنخاف منها في الحياة اللي كدير ليها الرعب هي البرا، ولا هي صغيرة وفي عايلها كبر منها. قلعت لي الدم، شوفوا اللصقه اللي كيديروا، قلعت لي الدم. في الحقيقة ما يديها مسمومة. المهم البنات اليوم غادي نمشيو دابا من هنا، غادي نمشيو نجيبو الدجاج. في الحقيقة اليوم بغيت نطيب الدجيجات. وصلنا كوسطا، دابا وصلت وقت الفطور. في الحقيقة كنحس براسي فيا الدوخه، ما صبرتش حتى نرجع للدار، جيت هنايا نفطر. ومهم غادي نفطر وغادي نوض نجمع الوقفة نمشي نكمل الخدمة ديالي، نكمل النهار ديالي. بصراحة انا كيعجبني هاد ال petit cake بالشكلاط، ما عرفتش اول. المهم غادي ناكلو دابا بالزبده، ما ننصحكمش بها البنات، راه كيغلط كيشبع هو ولكن كيغلط. هذا البنات كيدير النحت على الرمال، كيصيبوا القروده بزاف هنايا. المهم البنات انا وصلت ازدا، بغيت نشري بطاطا. هذه البطاطا كطيب في الفرن، كطيب في الفران ما كتقلاش. والمشكلة هي هذه اللي كناخذو لقيتها زادوا ليا فيها الثمن. هما علاش قولبوني هكا؟ المهم غادي ناخذ هذه. يلا يلا يلا. Hello, excuse me, do you have tandoori wings? Can I have some please? قالت لي كاين بصح ما كاينش هنا. Where is it tandoori? This is not peri peri wings. Or the one it's tandoori. Okay. I like how much for 1 kilo? 7. Can I have 4, 5, 6, 7, 7 pieces please? Can I have 7 pieces? غناخد غير 7 غيكفيونا انا وياه. هيا البنات البنت خدامه في كتبيع اللحم عادي، الموضوع ما فيه حتى شي مشكل. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على الخدمة، يعني راه اي خدمة تقدي تخدمي فيها، غير انت وعلاش كتقلبي. هيا بنت ما عرفتش غتبان لكم هنايا. كتبيع اللحم ومطلعه النهار ديالها، خدامه النهار ديالها وصافي، يعني كلشي كيبان ليها. الناس كيشريو هادي كيهزوا بها وكيحطوا. انا لا جايباها معايا حتى وصلت بغيت نحط، عاد ما عرفتش انا علاش كنت هازه هاد الصاك اصلا، وجايبه معايا السلة زعما العقل الله يجيب. يلا نمشيو نجيبو الحلوة. عزوزتي غادي تجي غدا ان شاء الله، حماتي غادي تجي غدا ان شاء الله، وغادي يجيو عندنا الناس وغيخصنا الحلوة. ايوا يلا نمشيو نتقداو الحلوة دابا. في الحقيقة توحشتها. دابا غادي نمشيو نجيبو الحلوة وغادي نمشيو للدار نطيبو العشيوه ان شاء الله. المهم اليوم ما كاينش الغدا، كاين غير العشاء. نطيبو العشاء اليوم، المهم نطيبو اصلا معطلين، يعني غناكلو معطلين. يلاه جوج ما غناكلو حتى 9 د الليل. ايوا هذا ما كان. عندي الصابون خصني نمشي نصبن. أحلى شعور في الحياة هو هذا ديال حفيدتهم. وهذا الطياب. Yeah. You will bring Zainab? Maya. She's in the mosque? Yeah. Okay. المهم البنات، what's his name? Ghost. Ghost. Okay، هذا سميتو Ghost البنات. تقريبا كيطيب بحال الطريقة ديال الطاجين ديالنا، غير هو مختلف عليه شوية. شي مرة غنطيبو لكم نهار نبغي نحداك. وهذا هو الكاري ديالهم. Normalement كيجي ثقيل، ولكن انا حماتي كتوصي وتعاود قالت لك ديروا فيه الماء، عزيز عليها مية. المهم هذه الكوزينة والروينه وداك الشيء. وهذا البنات غنكونوا ختمنا الفيديو ديال اليوم. كنتمنى ان الاعجاب ديالكم، ونشوفكم فيديو اخر.